المؤشرات. ليش؟ لان احنا ما اخذنا عينه، ما اخذنا 10% من كل محافظة او هاي، اخذنا كل ال population. لذلك نسميه parameter، مؤشر. اذا اخذنا عينه، زين، والمعلومات مالتها او حاصل الارقام من عندها ك information، نسميها شنو؟ statistic. ال variable شو نسميها بال sample؟ نسميها statistic. ال variable بال population، بالاحصاء او التعداد السكاني، شو نسميها؟ parameter. فاي شيء يتعلق بكل ال population هو parameter، اي شيء يتعلق بفئة معينة اللي هي ال sample نسميه statistic. هسه شوفوا انتم ان شاء الله المرحلة الخامس او المرحلة الدبلوم، الماجستير، شنو يحتاج عند الاحصائيات مال البحث؟ شايل النتائج مالته، شنو يسوي؟ يشتغل احصائيات البحث. تمام؟ بينما اللي راح تطلع من التعداد السكاني شو عليها؟ parameter، مؤشرات، مؤشرات. تمام؟ فاذا هنا عندي اكو عندي نوعين من ال sample اللي هي probability and non probability. ال probability اللي فيها احتمالات، يعني تقبل الاحتماليه، non probability لا، تكون كلش مقيده. تمام؟ وقلنا ال sample تكون نوعين، يعني هذا انواع ال sample هي probability، non probability، لكن هي ك sample بحد ذاتها شنو هي؟ لو تكون of entity لو of value. اذا اقول لكم شنو انواع ال sampling؟ شنو انواع ال sampling؟ شنو انواع ال sampling؟ probability، non probability. عافية. طيب، أعطيني شو مثلا يجب ليس نيتي العلاج. sampling انواع اختيار العينه، لكن العينة sample شنو هي؟ entity value. تمام؟ ال sample هي شنو نوعها؟ هي لما تكون بس sample entity او value او sampling. sampling يعني لا، نوع اختيار العينة اللي هي probability، انواعها non probability. نجي على اول نوع اللي هو probability sample. Probability sample فيها كم نوع؟ خمس انواع. فيها خمس انواع. Probability يعني احتمالية. ما اعرف الاخير انتم قاعدين نايمين، تسمعون، تلعبون بالموبايل، شو تسوون؟ ما اعرف. المهم ركزوا، لان هاي الاشياء هي راح تطبقوها وراح تمتحنون بيها نظريا وعمليا. فهنا عندكم ال sample، اول شيء عندنا فيها خمس انواع. هاي الانواع الخمسة شنو هي؟ اول واحدة اسمها random sampling، ثاني واحدة systematic sampling، ثالث واحدة cluster sampling، وعندكم stratified sample، وعندكم multi stage sample. نجي على simple random sample، يعني هسه انتم قاعدين اختار لي 10 هيك عشوائيا او على قائمة الحضور مالتكم. قائمة الحضور راح اختار لي 10 من عندكم. زين، عندي العشوائية هنا اللي اقصد بيها مو عشوائية انها بهزار، كل واحد اجي شيء اجربه، يعني اقول لك تعال انت وال sample، لا، عندي طرق ثلاثة. اول وحده هي lottery method، يعني مثلا عندي شلون هاي مال اليانصيب، عندي قصاصات مثلا موجودة في box معين واختار لي 10 قصاصات فيها كل قصاصه اسم، هاي شو اسميها؟ lottery method. الطريقة الثانية computer generated random sample، يعني اكو برنامج بالكمبيوتر ادخل له لستة مال اسماء، هو كله طلع لي 10 اسماء من عندهم، هو يختار عشوائيا. زين، يختار عشوائيا. الطريقة الثالثة اللي هي using the random number table، اللي انا اقدر على ورقة الحضور مالتكم واختار لي عشوائيا 10 اسماء على ورقة الحضور. تمام؟ احد عنده سؤال على ال simple random؟ على ال simple random هي يعني ناخذ اختيار العينة العشوائية لكن not haphazard، يعني مو العشوائية المخربطه، لا، العشوائية المرتبة. شلون عشوائية مرتبه؟ عندي طرق ثلاثة حتى اختار. اول وحده ال lottery method، يعني عندي box وحاطه فيه قصاصات، شلون اليانصيب؟ اختار لي 10 قصاصات، كل قصاصه بيها اسم، تمام؟ عندي الطريقة الثانية computer generated random sample، يعني هو الكمبيوتر اقول له طلع لي 10 من هاي القائمة او من هذا ال collection من هاي الاسماء، فيطلع لي 10. الطريقة الثالثة عندي table، زين، هسه شلون قائمة الحضور مالتكم؟ اختار من عندها 10. تمام؟ تمام؟ ثم امرها 2 3 2 3، لا، اختاري 10 هيك نعتبر. تمام؟ هاي نسميها simple random sample، وهاي طرق ال random شلون نختارها. الطريقة الثانية من ال probability، احد عنده سؤال على simple random؟ نعم. شنو اول وحده؟ lottery. ال lottery مثل كان نصيب. هسه انتم عندكم مسابقه، اشتركتوا انتم المرحلة مالتكم اللي هو عددكم 250، 250 قصاصة موجودة بهذا ال box، اختار لي 10 من عندكم، انا اريد 10 فاختار 10 قصاصات. زين، هم فازوا ويا نصيب. زين، هاي ال lottery. الطريقة الثانية اللي هي شنو؟ systematic sample. هنا systematic sample هي random starting point at the beginning, then choosing according to the predominant selection schedule. زين، according to the predominant selection schedule، يعني مثلا عندي طالب ارتبهم حسب ال age او حسب الحروف الابجديه. تمام؟ حسب العمر، حسب الحروف الابجديه، حسب نوع الدراسه، بعدين ابدي عشوائيا من رقم معين وبعدين اختار. مثلا انتم هسه موجودين بالقاعه 100 طالب. تمام؟ مرتبين على قعدتكم، شو يقول؟ راح ابدي بنور. زين؟ واختار كل عاشر وحده، يعني ابدي نور عشوائيا، مثلا هي تسلسل كانت 3، رقم 3، راح اخذ كل 10، يعني 13 مريم، ارجع 13، يعني واحد مثلا 13 قد 23، وارجع احسب قد 33، وارجع احسب 43، يعني كل 10. زين، حتى يكون عندي العدد شيء 10 اشخاص او 10 طلاب اريدهم مرحلتهم. تمام؟ لكن البداية ايش كانت مالتي؟ random. تمام؟ عندي قائمة الاسماء مالتي حسب الحروف الابجدية مسلسله. فايش راح اقول؟ ابي مثلا من رقم 5 احمد. زين؟ احمد تسلسله 5، انا ايش قد اريد بالمية؟ اريد 5 اشخاص، ايش اقول؟ كل 20 واحد، فاقول 25 و45 و65 و85، كملت 65. تمام؟ اذا هي البداية كانت عشوائيه، ولا اللي واقف خليه يجي ياخذ كراسي او يجيبوا لنا. اكو برنامج. اذا شنو عندي؟ واضح عندكم ال systematic sample؟ لا والله. systematic واضحة لكم؟ بنات، الاخر systematic واضحة لكم؟ systematic sample هي اول شيء راح ابدي نقطة، أول شيء عندي مثلا مجموعة، سواء على قعدتكم مرتبين، يعني يسمون أنتم واقفين ومخربطين، لا، أنتم على قعدتكم، أو أرتبكم حسب العمر، أو أرتبكم حسب التسلسل الأبجدي. تمام؟ هاي متفقين عليها، عندي هذا ال sequence أو هذا التسلسل. ايش راح أسوي؟ راح آخذ أول شيء نقطة البداية تكون عشوائية، شباب بلا صوت. نقطة البداية راح تكون عشوائية، مثلا أنا عندي 100 طالب بالقاعة. انا ايش قد اريد من عندهم؟ 10، اذا راح اقول انا من 100 10، يعني كل 10 واحد، فبدأت النقطة بالبداية random، بديت رقم 2 عشوائيا، 2 اختاريتها، وبعدين اقول كل 10، يعني 12، 22، 32، 42، 52، الى ان اوصل 92. كملت العدد 10، كله 10. زين، اذا اريد اخذ 20 راح اقول كل خامس واحد، فاقول 2 وال7 وال12، زين، وال17 و22، وهيك امشي. واضح؟ نعم. ما الغرض ما اي حتى تكون ال sample مالتي representative، يعني هنا شوية تكون شلون ما بيها انحياز في جهة معينه. مثلا انا اذا هسه بمشي على هذا ال schedule ممكن انا اختار بس هاي الفئة اللي هم كلهم female. زين، هسه نجي فيها هاي ال advantage انه تكون يعني شلون مو تمثيلية وانما اقدر، يعني هي انا هو هذا ال sequence هو اللي حكمني. يعني مشيت على قاعدة standard في اختيار ال sample. طبعا ال simple random systematic بيهم disadvantage. اكثر نوع sample تستخدمه بالبحوث هو ال simple random وال convenience. اكو ايضا cluster، ممكن multi stage يستخدموها، لكن يكون. في مثلا يكون المرحلة الرابعة عندهم انيميا نسبه عاليه، تمام؟ ليش؟ ليش؟ لان ال sample مالتي اغلبها شنو؟ female، ال female عادة عندها انيميا لاسباب متعدده. زين، فهنا اذا not ensure that the structure of the sample will similar to the structure of the population regarding certain characteristics. يعني بأغراض، بأهداف معينة، يعني إنه هي ما تكون متشابهة، ما تمثل ال population. عليكم السلام. ب10 إن شاء الله. طيب، هنا عندي إنه مرات ال sample مالتي هي أختار تمثل ال population، مثلا لما مشيت على systematic، فإنه كل ما اختار 10 اسم تطلع لي female، كل ما اختار 10 اسم تطلع female، فهنا ما تمثل كل ال population. تمام؟ هذا ال example بالنسبة anemia of medical student، ما يشوف male more than female، فيطلع ما عندهم انيميا، بينما الواقع عدد متساوي بين ال male وال female. زين؟ فاذا هو يرهم لي في انواع معينة وما يرهم لي في انواع اخرى. زين؟ هنا يرهم لي غير نوع من ال sample، لما اخذ الكود كل male مقابله female. زين، اكو احد عنده سؤال عن disadvantage؟ مثلا regarding مثلا شنو اني اذا اخذ انيميا حسب الجنس، لكن اذا اقول انيميا حسب مثلا ال body weight ممكن عادي ما راح يصير عندي خلل. فهنا شو راح اختار؟ لما حسب ال sex ما راح اقدر، راح يطلع عندي شوية disadvantage، لكن لما اقول حسب ال body mass index موجود لانها عادي، male و female عادي، يعني ما راح ياثر، تكون مناسبة جدا ال systematic او ال systematic. زين، نجي على النوع الثالث اللي هو stratified sample. شوف، the population is divided into sampling units that contain individuals. هاي خلوها خاص، sampling units contain individuals. تمام؟ فهنا راح اقسم ال sampling unit، ال sampling unit هنا stratified، وانا استخدمها من لما تكون عندي كليه واحده، عندي مدرسه واحده، عندي مستشفى واحدة وبيها طوابق، تمام؟ بيها strata، بيها صفوف، بيها classes، تمام؟ فهنا stratified تناسبني. هنا لما اخذ كل strata، من انه على كل صف من افوت باب القاعة ايش راح القاكم؟ القاكم individuals، صح ولا لا؟ individual كلهم مرحلة رابعه مثلا. فاذا هنا شو يناسبني هذا النوع؟ انا application من اروح على مدرسه واحده، من اروح على كليه واحده، زين؟ من اروح على مستشفى واحدة وفيها طوابق، يناسبني stratified sample. ليش؟ لان لما ادخل كل طابق، كل strata، راح القى individual. تمام؟ فهنا ايش راح يكون عندي؟ طبعا هنا ال individual راح اختارهم انا حسب strata، اخذ لي مثلا كليه الطب فيها ست مراحل. اذا عندي كم strata؟ سته. نوع ال sample مالتي stratified، عندهم ست classes. فهنا ايش راح يكون ال sample individual properties according to the size of the، مثلا اختار لي 20% من كل مرحلة بغض النظر عن العدد. بلا صوت رجاء. زين؟ 20% من كل مرحلة، مثلا المرحلة اللي فيها 100 اختار لي 20 واحد، المرحلة اللي فيها 200 يصيرون 40 واحد، فاذا هنا شنو مثلتي؟ proportionate، نسميها نسبه. اخذت من كل مرحلة، هي هاي stratified. لما عندي مدرسه واحده، كليه واحده، او مستشفى ذات الطوابق واحده، واضح؟ نعم. تفضل. Sample unit هي المراحل. فكل unit هي strata، داخلها شكو اول ما تدخل كل صف تلقى individual. نعم. راح تكون 20%، اي يعني تقدرين هي random تعطيني 20%، وال random من الانواع الثلاثه، lottery و table وهذا، لكن احنا في البداية حددنا هذه فقط 20%. تمام؟ احد سؤال عنده عن stratified؟ نعم. كل مرحلة ال individual هو اللي داخل كل مرحله. تمام؟ هنا ال cluster sample، ال cluster يختلف عن stratified. هنا the population is divided into units or groups، not individual. هنا راح اخذ عندي كليات، زين، عندي عدة كليات او عدة مدارس او عدة احياء. هنا شكو عندي cluster، يعني عنقود، عنقودية. العنقود ايش فيه؟ حبات، حبات العنب، مو؟ كل حبة هي شنو؟ نقول عليها مثلا يعني داخلها شكو، ممكن ان الحبات والحبة الوحدة هي كلية، عندي 10 حبات من هذا العنقود ماخذ 10 كليات. تمام؟ فاذا شنو داخل كل حبة شكو راح القى unit، من هم ال unit؟ ممكن اقول stratified، ممكن اقول simple random، ممكن اقول systematic. غلطه. زين، اللي هي راح اسميها بعدين اذا صار cluster و sub cluster راح اسميها multi stage، لكن هي بدايتها شنو كانت؟ cluster، cluster. زين، اذا اخذت خمس مدارس التجريب شو اقول عليهم؟ cluster sample. واضح؟ cluster sample. بداخل هاي ال cluster اقدر اقسم stratified واقدر اقسم simple random. واضح؟ اتفقنا؟ فاذا هنا عندي ال cluster including مثلا schools، districts، hospitals، clinics، factories، تمام؟ colleges تقدرون. واضح؟ شوفوا شوفوا هاي المصطلحات، يعني هاي ال examples، يعني هي تجيكم بالامتحان مثلا هاي ال examples تفسروها. ال multi stage راح هسه هنا لازم تميزون. This procedure is carried out in phases or stage and can involve more than one of the above sample يعني types. مثلا هسه شلون قلنا احنا ال cluster، داخل ال cluster في stratified او لا داخل simple random، هي هاي راح نفوت شويه من ال multi stage. ال multi stage شلون بدي استخدمه؟ شلون اميز بين ال cluster وال multi stage؟ ال multi stage لما يكون عندي بعد المجتمع اوسع، ال population اوسع، مثلا ما اخذ فقط جامعه الكليات التربيه الطبيه الخمسه اللي هم كانوا cluster، ايش راح اخذ؟ عده جامعات في العراق. يعني كبرت ال sample مالتي صارت اوسع، لازم اضطر اقسمها sub cluster، يلا افوت بعد اكثر عمقا. يعني اخذ جامعات العراق، اخذت اربع جامعات مثلا بصره وموصل وبغداد وتبريز، تمام؟ اخذت هذول الاربع جامعات، انا اريد اخذ كليات المجموعه الطبيه بكل جامعه. ايش راح اخذ؟ في البصره اخذ خمس كليات، من بغداد خمسه، ومن تبريز خمسه، ومن الموصل خمسه. هاي سويت اني بعدها cluster، سويت sub cluster. زين، داخل كل cluster راح ارجع هم لو stratified اقسمهم، لا اقسمهم simple random. في هالمرحله شو يكون عندي؟ multi stage. فرق ال cluster عن ال multi stage هو كبر الحجم مال العينه. تمام؟ كبر حجم ال population، فاضطر اقسمهم، يعني مثلا اخذ لي اربع محافظات او خمس محافظات. تمام؟ كل محافظه راح ادخل النوبه اقسمهم اقضيه، وممكن قضاء اقسم احياء، فاني ما راح اخذ كل الاقضيه، مثلا دخلت مثلا بغداد اخذ خمس يعني مثلا اخذ القاطع المنصور، اخذ القاطع الكرادة كذا، زين؟ بعدين ارجع مثلا عندي صلاح الدين اخذ مثلا اخذ قضاء تكريت سامرة وشرقاوة، اخذت ثلاث اقضيه. من الموصل اخذ ثلاث اقضيه مثلا، من كل مكان اخذ ثلاثه. داخل كل قضاء راح اخذ ممكن simple random، ممكن اخذ لي systematic شيء، يعني simple random اكثر شيء، لما تكون عندي عده اقضيه. فهنا حكم عندي بدايه اللي هو كبر حجم العينه. فاضطريت اقسمها الى cluster و sub cluster ويلا تفتح another type. بينما بالحاله الاولى بال cluster هي كليه، يعني هي جامعه واحده وبها خمس كليات اقدر اسيطر عليهم بال cluster. تمام؟ واضح عندكم شنو ال multi stage؟ هذول كلهم الخمسه، الانواع الخمسه شو نسميهم؟ Probability sample. في الامتحان حتى لا تخلطون بين ال cluster وبين ال multi stage واخاف ما تدبروها، ايش تكتبون؟ مثلا اذا هي cluster وبعدين بين stratified، او تقولي cluster وبعدين sub cluster وبعدين مثلا stratified او simple random، فانا اعرف انه هاي ال multi stage، يعني تقولي التفصيله مالتها زين حتى ما تخلطون. نعم. اذا الامتحان جاكم مثلا انتم حطوا بين ال cluster وال multi stage. ال multi stage يعني انتم تكتبوها cluster وبعدين sub cluster، او فسروا لي ناخذ محافظات مثلا اربعه، هي يعني مثلا اجيكم اني سؤال فيه عندنا خمس محافظات. زين، شو نقول؟ راح ناخذ خمس محافظات، من كل محافظه ناخذ اغطيه معينه يعني، ومن كل قضاء راح ناخذ simple random. فانتم شو تقولون؟ ما تقولي multi stage، راح تكتبوا لي هاي التفصيله. Cluster و sub cluster بعدين simple random from each district. تمام؟ نعم. دكتورة، يعني هي كلها مثل ال multi stage، مثلا كل محافظة فيها كل cluster. هاي ال cluster. هي نفسها ال cluster، هي العين ايضا بالضبط، هي الاغطيه. وكل قضاء ايضا تقدري تاخذين sub division اللي هو نسميه stratified الى حي، الحي هو يكون stratified، او اقدر اقول simple random. دكتورة، أو أقدر أجي أقول multi stage. تقدرين تقولي multi stage، هاي انت بعد مسيطره، يعني اذا قلتي multi stage وهيجي اخذت، يعني انت مسيطره، هاي غلطتي. نعم. دكتورة، يعني مثلا أنا هسه سويت sample البحث معين. نعم. أول شيء يعني آخذ يعني مثلا صار multi stage، وراها أذكر إنه أنا سويت يعني مثلا cluster وراها. نعم، اي تذكريها بالبحث، اي تذكريها بالبحث multi stage واخذت cluster وبعدين قسمت sub cluster. تقدرين cluster كمصطلح تقدرين تقسمهم محافظات وبعدين. بسيطه، العنقود صغيروني. هناك لا، لما كبر العنقود، كبرت الحبات، فما راح نختار كل العنقود، راح نختار selection من هذا العنقود نسميه multi stage. بعد ما عندنا سؤال؟ نعم. مثلا زميل شو يقول؟ يقول احنا شلون نقول cluster، وبعدين ممكن انه ما يعني شلون نقول عنده وشو random. سؤاله هنا لما تروحون انتم اخذتوا وياكم مجموعة طبيه، عندكم وقت وعندكم مجال في العماده متعاونة او التدريسيين متعاونين، ينطوكم المرحلة تدخلون كل مرحلة تدخلونها، تبدا على وقت تاخذ stratified. لما انت محسوب الوقت او تشوف انه ما متعاونين ناس، معناته تلقى الموجود تاخذ simple random. فيعتمد منه ال availability، هم شلون التعاون مال البقية وياك، فتقدر تاخذ من ال cluster simple random، تقدر تاخذ stratified. طبعا هو stratified الاصح من ادق لل simple random، تاخذ انت العوامل الاخرى. تمام؟ نعم. بالضبط. اذا اخذنا محافظة واحدة cluster هو عنقود واحده، محافظة عنقود واحد. زين؟ cluster شنو؟ كل حبه اكو اقليم. احنا القضاء نقدر ناخذ شنو؟ ناخذ simple random. او نقدر ناخذ قضاء واحد او اثنين يعني. لما تصير عده محافظات يعني معناها كبرت، بعد ما اقدر اسيطر عليها بال cluster. لازم اقسمها مراحل، cluster و sub cluster وبعدين اخذ المصادر. اكو واحد عنده سؤال عن ال probability sample؟ لان ال probability sample اللي هو convenience sample، هذا ايضا وايد تستخدمه لان سهل وحلو، وهذا نسميها العينة المرتاحه. شلون؟ يعني هو بصراحة مو العينة المرتاحه، هو ال sample ال researcher المرتاح، لان هو قاعد في مكانه ويجي ياخذه. شلون؟ Convenience sample هو member of population are choosing within the sample from the sample. For example, if the doctor wants to study مثلا patient with typhoid fever، هو قاعد بال clinic مالته، شوف case fever، typhoid fever، ياخذ. تمام؟ هذه. نعم. هنا هاي العينة نسميها مال المرتاحين. زين؟ الكسولين، واحد قاعد بعيادته، شكو case مثلا typhoid fever، هو عنده دراسة مالته على ال typhoid fever، شكو case typhoid fever تجي العيادة راح ياخذهم بال sample، لا يروح يدور على جيرانه ولا يروح على غير اختصاص، على غير يعني عيادة، ولا يروح على غير مكان، حتى لو قاعد بالاستشاريه مال المستشفى بس بال outpatient، شكو بال outpatient يجي typhoid fever اخذها بال sample، وهاي فقط جمع عينات. هاي انتم تروحون تقولون الاستشارية مثلا بال ENT، تقولون بالعيون مثلا، شكو case ات تجي تاخذوها، نسميها convenience sample. هي بها criteria معينة انت تختار بس هذا ال disease. تمام؟ ما لك علاقة بغير اشياء. واضح عندكم ال convenience؟ وايد تستخدموا ال convenience. Multi sample، هنا multi sampling. Multi sampling هنا بالبرلمان. شوي انا بعيد عن السياسه، ما كلش افتهم التفاصيل، بس يجوز الشباب يعرفون. كوتا مال البرلمان شنو؟ كوتا؟ شنو كوتا؟ 300%. تمام؟ هسه تقول احنا شلون لعد بالطب؟ هنا يعني اكو certain characteristic composition مال ال sample مقسم على اساسها. اكو certain criteria انا مخليتهم بالبدايه، فكل 3 ايام وحده فيها. بالبرلمان هاي الكوتا. زين احنا شو يخصنا؟ من يحكمنا بهذا الشيء؟ لما عندي breast cancer اقدر اخذ عدد المصاب من ال male وال female من ال breast cancer frequency؟ لا طبعا. كل 900 9 female يقابلها واحد male ممكن يصير به breast cancer، وفي دراسات تقول كل female يقابلها male واحد ممكن يصير به breast cancer. فانا لما اختار اسوي screening، اشوف منو اللي عنده، مثلا اسوي screening ل population معين المدينة معينه، اخذ male و female. زين، لكن بهالحالة انا ايش قد لازم اخذ؟ اخذ عدد ال female اكبر من عدد ال male، اخذ لي كل 100 female مقابلها male واحد اسوي screening لل breast cancer. تمام؟ من اللي يحكمني؟ ال ratio مال ال disease. ال ratio مال ال disease، تمام؟ بعد احد عنده سؤال؟ لان حاطين example وراها quiz. حتى. هاي. بس هي واحد شي دخل.